هاي تاني عاصفة اليوم اجت. قلت امبارح اجت اول عاصفة، اليوم جاي تاني عاصفة. شكلها شتوية جاي مرتبة والله. السنة الماضية متهيألي كان لسه ما نزل تلج ولا مرة. والله يستر، ما بكرة تسكر الدنيا. هلا شي الساعة 1:30 بالليل. طبعا العدسة تاع النفس بس انه العربيات تبعت السوبر ماركت اللي بجنب هون هنيك. على